ما مشاوش. كانوا والدينا من الاوائل اللي مشاو يتسجلوا. خافوا. علاش خافوا؟ ودابا ندموا وباقيين يندموا. خافوا، قالوا غنمشيو للعسكر، غيديونا للعسكر، ما يعطوناش شي حاجه. ونهار اللي شافوا راه كيسجلوا ما يعطيهم الاراضي تصدموا، بحال اللي باقيين يتصدموا دابا، باقيين يتصدموا. حيت علاش؟ حيت ما كيديروش يد في يد، ما كيعرفوش هاد الناس. السلام عليكم خوتي، الله يحفظكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى خوتي قبل ما تكملوا الفيديو ديروا واحد ال partage، واحد les likes، راه ال signal عندي نتغلبوا. بغيت ما كرهتش هذا الفيديو يوصل 100,000 les likes اخوتي باش يولي ينمي لي القناه، راه عندي ال signal اخوتي، والله يرحم بها الوالدين وشكرا لكم. شكون انا؟ انا شكون؟ انا مواطن بحالي بحالكم، غير نتوما في شكل وانا في شكل. انا فلاح بسيط، ولد فلاح بسيط. امتى كنت فلاح؟ نهار اللي خلقت في الدنيا وتزاديت صبت با فلاح، وسولت الاب ديالي، قلت له منين جاتك هاد الارض؟ باش كتفلح فيها؟ واش شريتيها؟ واش منين جاتك؟ قال لي لا، هاد الارض اولدي هبه ملكية مع جلاله حسن الثاني، الله يرحمه وليه برحمة الله. نهار اللي بغى المغرب واللي مزدهر ويكون خيرات تتعم البلاد ديالو، الله يرحمه ووسع عليه ضائقة القبور، الله يرحمه حسن الثاني، نهار اللي بغى البلاد ديالو تكون مزدهرة، تما عرفت راسي انا فلاح والتجأت للفلاحة كشاب وكبرت فيها. جا واحد النهار هاد البلاد بغى جلالة محمد السادس، الله ينصرو والله يشافيه ويدوموا علينا، وضع مخطط الاخضر، وضع مخطط الاخضر اللي ينقد به الفلاح، ينقد الفلاح الصغير، يطلعو من التحت ولو غير الطبقة الوسطى. وفر له بزاف الاشياء ومليارات المليارات اللي جات على هذا المخطط الاخضر بفضل جلاله الملك محمد السادس، الله ينصرو. بغى يعاون الفلاح باش هاد الفلاح يتنمى ويكون مزيان وما يبقاش ضايع، حيت هاد الفلاح عرفو عاطي وبغى ينقص عليه المتاعب. دارنا goutte à goutte، بزاف ديال التوفيرات. وجا من بعد المخطط الاخضر جا جيل الاخضر باش هذاك الارض ديالو تنمات، هذاك الفلاح يمشي ويدفع، الفلاح الصغير يمشي ويدفع وياخذ اللي بغى. عندك هدف د البقر ديرو، د الماشية ديرو، عندك هدف ديال زراعة اي حاجه، زراعة الفواكه، زراعة الخضر، اي حاجة عندك تلتجئ للبنكه وخذ وخدم. ولكن نهار اللي توضع هذا المخطط الاخضر تسلم في الايادي اللي ما حقوش فيها، سلم الايادي غير امنه بالنسبة ليا، حيت هاد الشيء اللي وضع جلاله الملك الله ينصرو يقدر ينمي الفلاح الصغير باكمله، لا من مخطط الاخضر ولا من جيل الاخضر. كان هاد الفلاح ايتنمى حيت جايين كوارث، حيت حنا مقبلين على الاواخر السنين، ما عارفنش امتى غادي تكون. المهم كوارث دابا ها كورونا فاتت، هاد ايجفاي جاي الله اعلم، تيقولوا في المواقع التواصل. بغى الفلاح يكون مزيان. ولكن ملي تسلم في يد امينه بغاو يدخلوا صحاب الشكاره. نهار اللي مشى الفلاح الصغير يدفع، حيت مخطط الاخضر شافوا ما استفد منه والو، داروا له goutte à goutte، جابوا لنا حتى داك ال tuyau اللي جابوا لنا كيسقي غير الشجر، حنا ما عندناش الشجر وسكتنا. كنسمعوا الدعم الدعم وساكتين، حيت عرفتيش علاش؟ ما كاينش اللي ينمي هاد المنطقه، حيت هاد المنطقة كلها كتخاف، كيخافوا بزاف لا هضرتي. حيت نهار اللي نولي واحد النقطة ورجع رجع للكلام، نهار اللي تسلم جلاله الحسن الثاني الله يوليه برحمة الله، بغى يسلم هاد الارض، اول حاجة ما الناس خافت ما مشاوش. كانوا والدينا من الاوائل اللي مشاو يتسجلوا. خافوا، علاش خافوا؟ ودابا ندموا وباقيين يندموا. خافوا قالوا غنمشيو للعسكر، غيديونا للعسكر، ما عطوناش شي حاجه. ونهار اللي شافوا راه كيسجلوا ما يعطيهم الاراضي تصدموا، بحال اللي باقيين يتصدموا دابا، باقيين يتصدموا. حيت علاش؟ حيت ما كيديروش يد في يد، ما كيعرفوش هاد الناس شنو عطاهم جلاله الحسن الثاني الله يولي برحمة الله، وما عرفوش شنو عطاهم محمد السادس الله يشافيه ويعافيه والله يدومو علينا. ما عرفوهاش هاد الناس هادو، ما عرفناهاش. شكون اللي عرفها؟ عرفناهم موالين الشكاره اللي مشاو سبقوا لهاد الشيء، هما الاولين. اما انا كفلاح صغير، هاد الدراسة مديوره 5000 درهم من 2019، دراسة الزرب، الدراسة ديال الشيء اللي خصني نزرع، شهادة فلاحيه، ها هي كلش عندي، ها لوازم programme شحال تخسر، كلش جمعتو. ها اللي مشيت للبنكه ياك قالوا قرض فلاحي مع الفلاح، للاسف خصك هادي وخصك هادي. وجلالة الملك محمد السادس الله ينصرو قال بدون تكاليف، 0 درهم. وحنا هادشي كنخسرو عليه الفلوس وملي كنمشيو ما كنستافدوش. علاش؟ انا نقول لكم علاش ما كنستافدوش حنا الصغار، خصكم تعرفوا علاش. انا نقول لكم علاش. دابا كأنا فلاح صغير مشيت دفعت الملف ديالي واستفدت ودرت المشروع ديالي وعندي قناة وكنحط هادشي في القناة ديالي ياك، ولا ما جبدوش القناة كاع ما جبدوها. انا فلاح، شحال من واحد يجي يسولني يقول لي بلال شنو درتي؟ نقول لهم درت البنكه ودفعت. شنو درتي؟ تقدر تورينا؟ نوريك، ها شنو درت شنو درت. الاخر يستافد، الاخر يقولها الاخر، الاخر يقولها الاخر. اذا هاد الفلاحة الصغار غيوليو يتنماو. حنا ما خصناش يتنماو، حنا محتاجين بالاراضي ديالهم، حنا خصنا الاراضي ديالهم محتاجين بها. حنا ما بعد 40 سنة الله يخلف، الله يجعل البركه، اللي يموت يموت، الابناء راه جالسين يحرقوا، كلشي حرق، كلشي حرق، بقينا حنا كنتقاتلوا. شكون هادشي؟ من نهار اللي جات هاد الحكومة الجديده، من نهار اللي بداها في الوزارة الفلاحه، هذا اللي ولا رئيس الحكومه، من نهار اللي شدا في وزارة الفلاحة وهو التدمير الفلاح. ونهار اللي كيهضر الفلاح وكنهضر على هاد المنطقة كتسمى انا راه ما مزيانشي وراها حمق وراه ما كيصلحش. اتفقنا اخوتي؟ وهذا الشيء هذا راه message للفلاح، رد بالك. عرفتي علاش تنزع منك ارضك؟ انا غنقول لك علاش. شحال من واحد شو المخطط اللي داروا لك؟ انا غنقول لك المخطط اللي داروا لك. عطاوك الملكيه، قالوا لك عطاوك الملكيه، الملكية عطيوها لك ياك. علاش عطيوها لك؟ ما قرروا يعطيوها لك حتى ولات عليك تقريبا من 100 مليون، اللي عليه 50 مليون، لي 60 مليون، ها خصنا ندفعوا لك الارض ديالك لل saisie. لا ما خلصتيش انت هاد 50 مليون ولا هاد 100 مليون اللي عليه ولا 20 مليون، انت ما عندكش مين تجيبها. اذا الارض ديالك خصها تدفع لل saisie. كاين اللي يكري، كاين اللي يشبر، موجود بزنازه ولا الشكاره موجودا. علاش هذاك السيد اللي تقاتل 40 سنه، عاش الجفاف، عاش فيضانات، عاش الجريحه والثليجه والقصح اللي الفلاحة ولات يابسه، وعاش الخيرات، منها كبر الابناء ديالو، منها الزرع كانوا وكل، منها بزاف الحوايج، عايش المرة وعايش الزوينه، الحمد لله. ولكن اليوم اللي ولاو الوباءات، ولاو الشركات كيضحكوا على الفلاح بالادوية مزوره، بلا انتيريز ديال الماء، اييه تهضم الفلاح، ما بقاش القرض الفلاحي كيعاون الفلاح، اييه ما بقاش الدعم للفلاح كيوصلو، او شهادات كتجي كتقلب الفلاح، كتشوفو هاد الانتاج دارو كتدعمو وكتعطيه ادوية وكتعطيه l'engrais، كما كنا نشوفو اباء ديالنا. كنقول للوالد ديالي هاد الشهاده، تولي ولدي هادي راه ديال القصب، عطاوني كرابي وعطاوني البونو وعطاوني ديال اش هادي ولدي، هادي اش هادي با، هادي راه ديال كوكاو. اييه دابا لا، دابا ولا هك كلش هك. واخوتي شنقول لكم، حديث طويل، ولكن الله يكون في العون الفلاح. انا راجع عندي شي واحد وقال لي الماء على هاد الماء اللي عاطينا راه ندير شي جريمه. انا هاد الفيديو كنبئ به وكنتمنى منكم تبارطاجيوه ويوصل هاد الفيديو، حيت هاد الفلاح اللي من الخيرات ديالو كيعيش الانسان، ولكن هاد الخيرات راه كتشريوها براس مالكم، ماشي كنصدقوها عليكم، حنا كنتعبوا فيها وكنبيعوها نتوما كتشريوها. ولكن شكون اللي كينتجها؟ هاد العرق هذا اللي جالس يهضر ماشي غير ديالي، لجميع هاد الفلاحة مساكن. كون فيكم الرأفة شوية ووصلوا بحال هاد الفيديوهات ديال المعاناة الفلاح. السلام عليكم.